وربنا سبحانه وتعالى في هذه الأيام الطيبة يا أرحم الراحمين يا رب. اللهم إني أسألك من الخير كله يا رب. عاجله وآجله أوله وآخره، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله أوله وآخره يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك من خير ما سألك به حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذ بك من كل ما استعاذك منه حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب حق هذه الأيام الطيبة يا أكرم من سئل يا رب، ارزقنا يا رب، ارزقنا يا رب برحمتك وإحسانك وعفوك ورضاك الفوز بهذه الليالي يا رب. يا رب ارزقنا جميعا يا رب الفوز والفضل والخير ونعم هذه الأيام يا رب علينا جميعا يا أكرم من سئل يا رب. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت به أعلم منا يا رب. يا الله. يا رب قدر لنا الخير يا رب، أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا كريم يا رب. يا رب ارزقنا القلب السليم، واشغلنا يا رب بك وبطاعتك وبحبك وحب حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم يا رب. يا رب اجعلنا حامدين لك، ذاكرين لك، شاكرين لك، مستغفرين لك، تائبين إليك يا رب. يا رب برحمتك وإحسانك يا كريم يا رب ثبتنا على دينك وحبك وطاعتك وطاعة حبيبك ونبيك محمد يا أرحم الراحمين يا رب. يا إنك على كل شيء قدير يا أكرم من سئل يا رب، احسن خواتيم أعمالنا يا رب. يا رب اكتبنا جميعا من أهل الفردوس الأعلى دون سابقة عذاب أو عتاب أو حساب برحمتك وإحسانك، ومتعنا يا أرحم الراحمين يا رب حق هذه الليالي يا رب. يا رب متعنا يا رب لذة النظر لوجهك الكريم، واجمعنا يا رب بحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى دون سابقة عذاب أو عتاب أو حساب. يا رب اجعلنا من الفائزين بهذه الليالي يا رب. يا رب اكتب لنا جميعا يا رب الفوز بهذه الليالي يا رب، اجعلنا من الفائزين بها يا رب، واجعل لنا الأجر فيها يا رب. يا رب واصلح قلوبنا يا كريم يا رب، عمر قلوبنا بذكرك وشكرك وحسن عبادتك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي، أبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، لا يغفر الذنوب إلا أنت يا غافر الذنب يا قابل التوب برحمتك وإحسانك يا رب. اغفر لنا جميعا يا رب، واجمعنا على البر والتقوى، واصلح أحوالنا يا رب. يا رب سلمنا وسلم بلادنا يا أرحم الراحمين، واحفظها برحمتك وبحفظك، وادخلنا في حفظك وأمانك وعزك ورضاك ورضوانك، إنك على كل شيء قدير. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.